هنا القطن والقطن بلس. يعني ايه قطن؟ قطن يعني الغسيل اللي هو القطن العادي. تمام. طيب القطن بلس اللي هو الملايات، البشاكير، الحاجات الكبيره شويه. اقمشه مختلطه اللي هو الغسيل، الالوان. عنايه سهله، ايزي كير، ده بالنسبه للعبايات والطرح اللي فيها الاسترسات والغرز والحاجات دي كلها، فبتتغسل بالراحه عشان خاطر ما تقعش في الحله وكده تبوظ الحله. وفي نفس الوقت برضو ممكن لو القمصان، عشان ما تكسرش الهدوم، ما تكسرش كده يعني. غسيل هادي وسهلا. قلنا اللي هو ايه، لو هتشتغل بالليل الموتور بيبقى صوته هادي شويه، عشان خاطر ساعات الناس بتحطها مثلا في اوضه نوم، في ريسبشن، في بتاع، او الناس تبقى نومها خفيف، الكلام ده كله. عناية ضد الحساسيه، الناس اللي عندها حساسيه بالبخار هنا بيشتغل وبيبقى عالي شويه. عناية ملابس الاطفال، طبعا بنبخر ملابس الاطفال عشان خاطر نغسلها دوره بخار، عشان خاطر الحساسيه والبكتيريا والجراثيم والحاجات دي كلها. طب الملابس الحساسه، الملابس اللي ممكن اللي هي خفيفة قوي، زي الملابس الداخلية والحاجات زي كده. غسيل يدوي صوف، الصوف. وفي دورة الصوف ديت بنحط نص الكمية بتاعت الغسالة. الغسالة ديت مثلا 9 كيلو، 9 كيلو بالمية. 9 كيلو بالمية، يعني ما اجيبش انا 9 كيلو هدوم واحطها، لا. اجيب مثلا 5 كيلو، 4 كيلو. 4 كيلو مثلا بالميه. طيب والصوف، الصوف مثلا بتاع حوالي 3 كيلو، 3 كيلو ونص. تمام. في عندنا بعد كده ملابس الرياضيه اللي اسمها سبورت وول، اللي هي الملابس السبورت اللي هي الرياضيه، يعني اللي فيها ماده بوليستر عاليه شويه. غسيل سريع، بتغسل وتشطف وتعصر. اللحاف، حاجه يكون لحاف برضو في نفس الحدود، يعني ما يزيدش 4 كيلو مثلا بالميه يبقى 9 كيلو مثلا. تنظيف الحوض هي دورة التنظيف اللي قلنا بالخل والملح ليمون. دورة التحميل ديت بنستخدمها لما بننزل برنامج الجي سينك. بس ده يعتبر كده كل حاجة. طيب دراي ان دوت بنستخدمه لما احنا عاوزين نضيف حاجة داخل الغسالة، لما نعوز نضيف حاجة داخل الغسالة. بس ده كده يعتبر كل حاجة.